عودة إلى هذا المدفع. هذا المدفع الضخم والعملاق، نحاس وحديد، نحاس وحديد. ربما هذا المدفع فيه 3 أطنان إلى الفواه. هذه هي الفواه، هذه هي الفواه. ستيل بالإنجليزية، معناه الصلب، ستيل. وهذا هو تاريخ صنع المدفع. سير دبليو جي أرمسترونغ اند كو، يعني كوربوريشن، نيوكاسل اون تين. إذا هذا صنع في إنجلترا، نيوكاسل، 1796. ولتوجيه هذا المدفع كان يسير على السكة. هذه هي سكته، هذه هي العجلات، وهنا السكة، وهنا السكة، سكة هذا المدفع لتصويبه في أي اتجاه أراد المدافعون عن حرمة المدينة. وهذه نظرة خلفية، ترى فيما تستعمل هذه الجهة الله أعلم. هذه هي النظرة الخلفية تجاه